واش انتي سربايه في السما؟ سربايه في السما. اول حاجة ملي كتوصل الطيارة من اي destination او حنايا منين كنطلعوا للطياره، اول حاجة كنديرو كنقلبوا الطيارة كلها، كنفليوها على حسب الركاب اللي كانوا فيها او الناس اللي نظفوا الطيارة او اي واحد طلع للطياره. خاصنا نقلبوا ما خلات حتى شي حاجة على قبل السلامة ديال الركاب اللي غادي يطلعوا ونطلعوا للجو وما لقاوش شي مفاجاه. تاني حاجة كنقلبوا les équipements ديال الطيارة كاملين، منهم ال fire extinguisher، مثلا توقع شي حريق، شي حاجة حنايا اللي كنطفيوها، خاصهم يكونوا موجودين بالعدد ديالهم. الاكسجين حتى هو، الا شي واحد مرض في الطياره، ما بقاش كيتنفس شي حاجه، خاصة هما يكونوا في الطيارة والعدد ديالهم حتى هما كاينين. والادوية باش كنداويو الركاب حتى هما كنقلبوهم في بلايصهم، كلشي كاينين. شحال من حاجة كنديروها في الارض ما كتكونش بالعلم ديال الركاب، كنوصلوا ساعة قبل من الطياره. منين كيبداو يطلعوا الركاب كنبقاو نستقبلوهم بابتسامة جميله، ومن بعد كيوصلوا كيجلسوا، ديك الساعة كنسربيو ليهم ال welcome drink الا كانوا في ال first class ولا ال business class وال economy، كنعطيو المونطات، كنعطيو ال headset، السماعات، وهي غاده. من بعد كيطلعوا الركاب كيساليو، كنجلسوا في واحد البلاصه. هذيك البلاصة ما عند حق حتى شي واحد يجلس فيها من غير المضيفين واللي متدرب على كيفاش نحلوا الباب ديال الطيارة لا سمح الله وقعت شي حاجه، كيفاش المهم شحال من تدريبات واخدين training، شحال من حاجة باش نجلسوا في هذاك الكرسي، ماشي غير اجي وجلس. ومن بعد ملي كطلع الطيارة وكلشي كيكون على خير وبخير، سالمين امينين، ديك الساعة عاوتاني كنبداو نسربيو في الماكلة وكنساليو الماكله، كنجلسو. ملي كنجلسو ما كنكونوش جالسين صافي غير هكاك، كنبقاو نسربيو الناس و en même temps كنشوفوا السلامة ديال الطيارة اللي هي كل 15 دقيقة خاص مضيفه تدور على الطياره، تشوفي الا شي واحد ناعس ما بين الكراسة، تشوفي الا شي واحد جالس في الكرسي اللي ما خاصوش يتجلس فيه اللي كنجلسو فيه حنايا، نشوفوا او الا ضاربوا شي وحدين خاصنا حنايا عاوتاني نحلوا المشكله، الا مرض شي واحد خاصنا حنا نحلوا المشكله، الا تحرق شي تليفون، الا تحرق شي لابتوب، الا وقع اي حاجة خاصنا حنا نحلوا عاوتاني المشكله، وهي غاده.